السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. وفيديو ديال اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا جيت غادي نبارطاجي معكم النهار ديالي، روتين جديد، روتين ديال نهار السبت، يعني من بعد الخدمة ديال هذاك من الاثنين حتى الجمعة. السبت ما كنخدموش، فكتشوفوا يعني النهار ولا تيدوز دغيا النهار، ومع هاد الساعة جديدة حتى هي ولات كدوز دغيا. وجيت كما قلت لكم غنبارطاجي معكم هذوك الوصفات اللي غنديرها في هذا الصباح، وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم. وما تنساوش انه اللي دخل وشاف الفيديو وعجبو الفيديو يشترك عندنا في القناة ويفعل الجرس باش يبقاو يوصلوا الفيديوهات جداد، ويشجعنا ب j'aime ويشجعنا بالتعليق وخليو لينا باش يحفزنا ونحطوا فيديوهات جداد. يعني كنبارطاجي معكم غير داكشي اللي يعني داكشي اللي في الحياة ديالنا اليومية، داكشي اللي عادي ما تنزيدو ما تنقصو ما حتى شي حاجة. صافي كما قلت لكم انا مشيت باش نغسل دوك الميعنات، فطرت الدراري وغسلت الميعنات وحطيتهم بلاصتهم يتسقطروا، وجيت انا غادي ندير لهم واحد الطويجين ديال الكفتة. صافي خديت مطيشه حكيتها وغادي نقي شوية ديال واحد البصيله صغيرة نحكها على هذيك الطويجين ديال الكفيته، ونشلط شوية في الكفتة. انا كما قلت لكم راه الروتين ديال السيمانة كاملة بنادم كيعيا، اشنو هو يبقى يدير المرقه، يدير هادي، يدير ما كيعرفش اشنو يدير، يعني كيتلف. صافي خديت انا درت واحد شوية ديال العطريه، صراحة دوك الحكاك ديال العطريه ولاو كيعصبوني، كنجي نكب العطريه كيبدا كطيح ليا ديك الغلاقه الحمراء كيتكب ليا كلشي، وان شاء الله الله يجيب رزقتهم ونبدلوهم. صافي زدت شوية الربيع وشوية ديال الثومه ونقلهم واحد ديرهم واحد البطيطه فريت. وما عارفين الوليدات الصغار كيبغيوها البطاطا فريت ويبغيو غير شلاضه. هاد الجيل هذا ما عندو لا مع تغماس لا مع لا والله يسمح لينا وصافي من الوالدين. كما قلت لكم انا صافي خديت هذيك الكفيته درت لها العطريه، وغادي نمشي باش نقي البطاطا وندير لهم واحد العويصر ديال الحامض. صافي هادشي اللي كاين، يعني هادشي اللي غندير لهم اليوم. وغنبارطاجي معكم واحد جوج الوصفات، وصفه ديال اللوجه، وغنبارطاجي معكم ان شاء الله واحد ال glace حتى هو اللي كيجي زوين، ديروه الوليدات في الدار، يعني كتعياو ما تبقاو تشريو في بولوات. هو صراحة كيجي على شكل ديال magnum، كيجي كريمي غزال، وانتم تتبعوا معايا الطريقة وديروه ان شاء الله. كنتمنى انه يعجبكم وتخليو ليا les commentaires. صافي هنايا مشيت غادي نعصر ليهم كما قلت لكم عصير ديال الحامض. انا خديت واحد 4 ديال الحامضات، وواحد déjà حكيت القشور ديالهم بالحكاكه الرقيقة، حكيت غير ديك الجلفه الاولى، غير ديك الجلفه الصفراء، ما كنوصلش لديك البيضة باش ما تعطينيش المرورية. وزدت عليهم السنيده وغادي نحرك داكشي، وغادي نمشي انا كنديرو في الثلاجة حتى كيبرد مزيان داك الحامض مع الجلوف ديالو مع داك القشور ديالو مع السنيده، كيطلقوا في بعضياتهم مزيان. عاد كنجي كناخذ واحد الحساب ديال لتر ديال الماء بارد وكنطحنو معاه وكنصفيه. صافي وهذا هو العصير ديال الحامض، كيجي غزال. وانتم كتذوقوا الحلاوة على حساب الحلاوة ديالكم. وهو اصلا العصير ديال الحامض صراحة كيبغي يجي حلو، باش حتى كيبغي يجي حلو حتى باش ما يجيش فيه داك le goût ديال الحموضة بزاف. وهنا كما قلت لكم خديت واحد، غندير واحد الماسك يعني بمكونات اللي كاينه في اي دار، ما يمكنش هذا ما يكونش في اي دار. خديت اتاي حبوب، تاخدي اي اتاي حبوب عندك، يعني اي نوعية، ماشي من الضروري تاخدي هذا اللي خديت انا، يعني اي نوعية خديتو انا. وغندوزو هنايا في المولينكس، غادي نطحنو وغنديرو مع دانون مسوس. صراحة هاد الماسك كيجي غزال، يعني ديريه يوميا ما تخافيش منه ماسك منه gommage، لان دوك الفتافت ديالو حتى هو ملي كيكرم في الوجه وكتبداي تكوميه فكيحيد لك هذوك les peaux، كيحيد لك هذيك la peau morte. صافي هنايا طحنتو انا مزيان، ما غنشطو ما حتى شي حاجة، يعني ما غنغربلو ما والو. déjà عندي هادي كتطحن مزيان، وانا بغيت هذيك ال texture ديالو تبقى حرشه، يعني باش حتى وجهي يقوميه ليا. صافي هنايا وغادي ناخذ مع واحد المعلقة ديال دانون مسوس وغادي نخلطو وغنديرو لوجهي. انا كما قلت لكم خديت القياس ديال القياس اللي غادي ندير واحد 3 الخطرات ولا 4 الخطرات، المهم ما نبقاش كل مرة نطحن. صافي تخلطوه بحال هكا مع دانون مسوس. يعني هذا وصفه ديما كاينه في الدار وديما موجودة، يعني احنا ديما عندنا اتاي حبوب يعني كاين. صراحة كتجي زوينة كما قلت لكم، غير جربوها، غير جربوا هاد الماسك راه كيديروه بزاف البنات. وانا حتى وليت كنديرو صراحة كيجي كيخلي الوجه زوين رطب، وقلت لكم كيحيد les peaux mortes. صافي هنايا مشيت غادي ندير واحد ال gommage طبيعي. انا قبل ما ندير هاد الماسك غندير gommage، غير gommage في الدار. خديت شوية ديال السنيده وغادي نزيد معاها واحد المعلقة ديال زيت الزيتون. غديروا زيت الزيتون والسنيده وقطيره ديال الحامض. الا عندكم ديروا، ما عندكمش الحامض تقدروا ما ديروش، ماشي مشكل، يعني حاجة طبيعية غنديروها في الدار. صافي خلطوا مزيان كما قلت لكم. انا زدت واحد قطيره ديال الحامض وغادي نمشي نكوميه في وجهي، ولكن بالحق ال gommage البنات راه ما كيتخدمش حتى كينشف في الوجه عاد كتكومي، راه ما كتجيش وكتبداي تكومي حتى كينشف عاد كتكومي وعاد ديري من وراه الماسك اللي باغا ديري. وهنايا صافي ساليت من هذاك الماسك درتو في وجهي. دزت غادي نبارطاجي معكم واحد البولو اللي كندير للوليدات. كما كتشوفوا خديت هنا واحد نص يطرو ديال الحليب، خذوا نتوما على القيس اللي بغيتو، mais انا خديت هذا راه كيخرج. وخديت فيه واحد الكاس ديال معلقه ديال النشا، الا عندكم ديروها، الا ما عندكمش تقدروا ديروا غير معلقه ديال ال force. وخديت واحد كاس ديال السنيده كما قلت لكم، سيترو ديال الحليب، كاس ديال السنيده ومعلقة ديال النشا. الا ما توفراتش لكم ديروا معلقه ديال الدقيق، واحد جوج صفار ديال البيض. انا درت هنا جوج صفار ديال البيض ودرت جوج ساشيات ديال السنيده ديال ال vanille، سمحوا لي جوج ساشيات ديال ال vanille، تقدروا ديروا وحده، انا درت زوج باش تحيد لينا حتى ديك الزفوريه ديال البيض. ما كنعرفوا كنخافوا من الزفوريه ديال البيض. صافي غنحرك هذيك l'appareil ديالي هكا مزيان، غادي نحركها حتى يذوب ليا داك البيض، يتخلط ليا مزيان داك البيض مع السكر والسنيده والنشا، باش ما يجينيش، باش نتوما عارفين النشا كتدير الكويرات في الحليب. فنخلط، نحاول انني نخلطو مزيان وعاد نمشي نديرو فوق البوطه باش يطيب. صراحة هاد l'appareil راه كتجي زوينة، راه هذا تقدروا تزيدوا معلقه اخرى ديال المايزينا وتستغناو على المكونات الاخرين اللي غادي نزيدو، ديروه نيشان في ال moule. شو ال texture ديالو صراحة كتجي زوينة، عم الريحة ديالو كيجي غزال. صافي قلت لكم خديت هنا عندي واحد la mousse ديال ال vanille. هاد la mousse ديال ال vanille غنخدم بها انا على جوج الخطرات، تقدري تخدمي بها على حتى 3 الخطرات. انا راه حيت عندي القوالب كبيرة فخدمت بها على جوج خطرات. هنا في واحد ال bol غادي ناخذ ديك la mousse ديالي وغادي نطلعها. كما قلت لكم تقدروا ديروا la mousse ديال الشوكولا، ديال ال fraise، يعني النكهة اللي غادي تعجبكم نتوما، ديال ال vanille، النكهة اللي غتعجبكم نتوما وغترتاحوا فيها وتشهيتوا بها داك ال glace تاكلوه. انا هنا درتو على جوج نكهات، ودرتو بال vanille وغنديرو بال fraise. بقاو معايا وغادي تشوفوا الطريقة اللي درت. انا ما خديتش le goût ديال ال fraise، خديت ال vanille باش نخدم به على جوج الخطرات، باش نخدم فيه جوج نكهات. اما الا كنت خديت ديال ال fraise فغادي يبقى غير ديال ال fraise بوحدو، يعني هذا راه نقدر نخدم به fraise ونخدم به en même temps chocolat. صافي خديتو هنايا غادي نقسمو على جوج وغنمشي باش نزيد عليه ديك l'appareil ونخلط كلشي مزيان. نخلط هنايا ونخلط هنا وعاد غنزيد المكونات الاخرين. كما كتشوفوا ملي خلطتهم، وحده زدت فيها دانون ديال ال fraise وزدت فيها flan ديال ال fraise. انا هنا كما كتشوفوا داك دانون، المهم هذاك دانون ديال ال fraise كنت باغا انا هذاك اللي فيه اللون ال rose، ولكن راجلي سخرتو جاب ليا داك اللي فيه البيض ما عارفش. صافي هنا زدت عليه flan ديال ال fraise. الا كان عندكم ال fraise طبيعي يعني في الثلاجة congelé، تقدروا تطحنوه بلا ما بلا حتى شي حاجة، تطحنوه بحال هكا congelé وتزيدوا عليه، فغادي غيجي حسن كاع، غيجي حسن. وتقدروا تستغناو ديك الساعة على دانون وديروه غير هو والاخر. صافي خليته عادي. هنايا مشيت باش قلت لكم كما قلت لكم هاد القوالب هما اللي عندي انا، كنت شريتهم داك العام اللي فات ولقيتهم كبار، كنت لقيت الصغار ما كاينينش، ما بقاوش عند السيد اللي كناخذ عنده، فاضطريت انني ناخذ هاد الكبار باش نديباني، ما عنديش زعما فاش غادي ندير بول. هادو كيسهلوا عليك، وخديتهم ب25 درهم الوحده. اما دابا كاينين دوك الصغار كتلقاو فيهم ديال 8، كاين اللي كتلقاو فيهم ديال 6، ولقيتهم دابا تا هما دايرين 25 درهم. المهم انايا في كازا لقيتهم عند واحد السيد اللي في الحي محمدي راه معروف، داير لهم 25 درهم les moules الصغار، وكيجيو حسن من هادو. هادو راه عندي انا كبار بزاف، يعني تيهزوا. وكما قلت لكم راه هاد المقادير اللي درت راه خرجت لي تقريبا نقولوا شي 12 glace. خليت هادو حتى déglace، حتى كلاصيتهم، عاد عاودت عاوتاني زدت هذيك l'appareil اللي بقات لي، عاود زدتها عاوتاني في ال moule على مرة اخرى وصافي. قلت لكم ها هو هذا ديال ال fraise، هو كيجي زوين، يعني غير تزيدوا عليه flan ديال ال fraise، دانون ديال ال fraise، وتخلطوه وكتبدلوا النكهه. بغيتو ديروا دانون بالشوكولا تقدروا تزيدوا دانون دانيت شوكولا، وتزيدوا شوية ديال الشوكولا مذوبه ولا flan chocolat، وانتم كتبدلوا النكهة على اللي بغيتو. المهم l'appareil راه كتخدموها وانتم كتنكهوا بالطريقة اللي بغيتو اللي درتو وصافي. من بعد ما خديت البولو ديالي وتكلاصا، يعني راه خليته واحد 6 سوايع عاد جبدتو، صراحة كيجي زوين. وكنتمنى الفيديو يعجبكم وما يكونش طويل، وكنتمنى انكم تشجعونا باش نعاودو نزيدو نحطو معاكم ونبارطاجيو معاكم. وكما قلت لكم ما تنساوش انكم ديروا j'aime، اللي شاف الفيديو يدير j'aime ويدير شي تعليق باش هكا يبقاو الفيديوهات ديالنا ويطلعوا، ولا تابونيتو وما تنساوش انكم تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وهذا هو ال glace ديالنا، وهذا هو النهار ديالنا كيفاش كيدوز، وكنتمنى الفيديو يعجبكم. وهذا الشيء اللي كاين، وكما قلت لكم ما تنساوش انكم تشتركوا معنا في القناه. الصراحة جات glace زوين، بغيتو ديروا فيه الشوكولات تقدروا ديروا الشوكولات، تقدروا تذوقوه باي طريقه. انا ما بغيتش نذوقو، بغيت نخلي غير هكا، حيت ولادي ما بغاوش ليا بالشوكولات. فايت déjà درتو لهم بالشوكولات وبداو كيحيدوا الشوكولات وكياكلوا غير في هذا في ال glace بوحدو، قالك ما بغيناش الشوكولات، فانا ما درتو بلا شوكولات. ولا قدرتوا ترجعوا الفيديوهات القدام راه غادي تلقاوني انا بارطاجيت واحد اخر بالشوكولات اللي زدت عليه غير الشوكولات بالكاوكاو. صافي ذوبت الشوكولات ودرت فيه كاوكاو concassé، وهادشي اللي كاين. صراحة راه كيجي زوين، و surtout هذا ديال ال fraise، انا عجبني ديال ال fraise بزاف لانه زيد فيه ديك دانون وزيد فيه flan ديال ال fraise، صراحة جا زوين. وتا ديال ال vanille كيجي زوين، والاذواق تختلف. وكنتمنى الفيديو يعجبكم وما نكونش ثقيلة عليكم، وبسلامه عليكم.